السلام عليكم حبيبات قلبي، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. في فيديو اليوم جيت نشارك معكم كرطونة رمضان، ربي يدخلوا علينا بالصحة والهنا، لا فاقدين ولا مفقودين. غالياتي جيت نوريكم المشتريات من باب اني نفيدكم باش تكتبوا قائمة المشتريات الأساسية والضرورية واللي تحتاجوها في رمضان إن شاء الله بإذن الله. هكذا لعل وعسى نفكركم ونبداو الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على حبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. هذه هي، جبت معكم السلة، راني وجدت قضياني وراح نوريكم بالحويجة. كانوا داروا promotion على هذه سمن المدينة، راه 14000 فيها 250. الله يبارك ما شاء الله بنين، انا كنت جربته الله يبارك ما شاء الله. وشريت Label وحده، وشريت كذلك الزيت. هذو مشترياتي غير تاع شهر ديسمبر خياتي، راني مخبيه من قبل ثانيك هكذا متفتفه من قبل. المهم كنت شريت زوج ملح، وتقدروا شوفوا خياتي المشتريات تاعكم الشهرية تقدروا تنقصوا بهم بالحويجه. كيما الزيت انا راني شريت للاستعمال اليومي، شريت 5 ريتلات وزدت معاها ريتله، قلت هذه القفه رمضان. هذه يا حبيبتي بالعقل القفه تتعمر وما تحسوش غير بالعقل بالحويجه وانتم عمرتوا كرتونة رمضان وتلقاوها كل حسنه. راكم تعرفوا نهار اللي نولوا القضيان بزاف في رمضان نضغطوا ونولوا مقلقين، وبالك ما الزوج تاعك ما يوفر لكش كلش. اما اذا كان كل حاجة موجودة في البيت اكيد راح تنوعي وديري les plats وتفرحي وليداتك. علاه لا ما يقعدوش يشوفوا في طوابل الناس وفي حاجة الناس خياتي هكذا. وعلى بالي رمضان ماهوش غير للاكل، هكذا باش نتهناو من المصروف ونقعدوا ان شاء الله للعبادة. وعلاه لا قلت لكم خياتي هكا حبيت نفيدكم بالقائمه. كنت شريت 5 كيلو سكر ب46. دوك نوري لكم هنايا راه مكتوب، ها هو السكر نوري لكم فيه. قلت لكم chaque fois راني نقص، و même كي يكون عندي هكا المصروف في البيت ولا نبعث غير بناتي، نتوما كذلك بعثوا كش دري صغير ولا même هكا غير بتخبيه على الزوج ونعمر في كرتونة رمضان، راه على بالي بلي نلقاها ونصيبها كالرحمه. شريت زوج فاميكو، للامانة انا تاع الشهر راني شاريه، ودوك نوريكم واش شريت للشهر كذلك. راني سبقت لكم في كرتونة رمضان هكذا باش نشجعكم ونحفزكم، وانتم كذلك تتحفزوا كي تزيدوا فيها غير حويجه. ومعليش شرو كي يكون عندكم المصروف ولا اللي لا علينا، احنا ماناش نهضروا على ديك الفئة اللي عندها الدراهم، كاينين اللي يخلوا حتى الدقيقة التالية ويروحوا كي يقعد له 10 ايام ولا 8 ايام رمضان ولا يروحوا يقضوا كيما نقولوا كلش واش خصهم. وحنا رانا نهضروا على هذوك اللي يحبوا ينقصوا بالحويجه باش ما يحسوش الكرتونه رمضان ومصروف رمضان فيه الكماليات اكثر من الاساسيات. هذوما الفرامج، هذو الحوايج تاع المقبلات، الفاكهة، الغاز، شفتوا هذو غير هذو المصروف الناس اللي حليلهم واللي شهريته قليله راهم يعرفوا واش راني نهضر، كاع حليل الزوالي. هذه احنا رانا مع اللي تحب تقتصد في بيتها وتكون مدبره ومحبره في دارها ودير التاويل في بيتها. هذه يا خياتي. ورمضان المصروف قضيان رمضان الجيه، كيما نقولوا من بعد يجينا الكاطو، يجينا حوايج العيد اللي عنده 3 4 ذراري. على ذاك شفتوا كيف احنا نحبوا هكا نوفروا في المصروف باش نخلوا الحويجات وقت اخرين فيهم لي تساع. باكي يجونا حوايج العيد ما نتضايقوش، تجينا الكاطو ثاني ما نتضايقوش، نقدروا حتى حوايج دوزان الكاطو وبشويه بشوية نقصوا. راني نقصت انا الشامبينيون، نقصت الطوماطيش تاع كيلو، نقصت وحده تاع flan chocolat، بعد نزيد وحده ثاني تاع vanille. شوفوا كيما الشامبينيون اللي وريتكم يدير 22، هاي مكتوبة هنا قدامكم. وال flan تاع الشيكولا كنت شريتو ب35، انا حسيتو بلي des bons plans parce que الاخرى دير 4500 فيها زوج مغارف تاع حشا تاع نص ريتلا. كنت شريت كذلك هذا ال maïs، نلقاه نديرو في ال macédoine في les salades، يجي بزاف شباب. المهم حبيباتي، وكنت شريت هذه ال pastille هاني وريت لكم، شوفوا هذه يعني نقصتها عليا بذوق الكراميل، كنت شريتها 26000 فيها الغرام 250 غرام. نخت اخرى ندير بها glaçage في كاش حلوة، راح نخليها spécialement لاي كاش تحلية يا في رمضان ولا كان ما استعملتهاش راح نخليها اكيد الحلويات تاع العيد ان شاء الله. وكنت راني منقصه من قبل الشوكولا، واحدة جاية blanc واحدة جاية في الاولي. وكنت شريت ثاني وحده غير صغيرة تاع ميكرو سبراي هذيك. كما تعرفوا لحظة ولا حليب بودر راه محسن للعجائن. كنت نحب ندير مقبلات، ندير des cornets، ندير mini pizza ولا ندير les soufflés، نصيبو كمحسن تجي به la pâte تجي بزاف شابه. كنت نقصت كذلك la vanille للامانة للبيت للشهر، وزدت ثاني راح نخليه نقص منه شوية باش ندير فيه المعجنات وكذلك للحلويات ان شاء الله باذن الله. كنت شريت هذا نابولي، شريت وحده غير صغيرة، انا موالفه نشري دائما تاع 2 كيلو ما تكون مغلوقه هكا بوده، كنت نشريها ب100 الف، هذه شريتها 34. دوك نوريكم وقيله 34، نقول لكم 32. دوك نوريكم هنايا. حبيباتي، الا كنتو جدد في القناة ما تبخلوش على بنت بلادكم، اشتركوا في القناه، شجعوني حبيباتي، راح نزيد اكيد نجيب لكم كل ما هو مفيد ان شاء الله، وتكون قناتي مفيدة ونقيه ان شاء الله، وغير الحاجة الفايدة اللي تستفادوا منها. ما تنسونيش بال j'aime حبيباتي، وخليوا لي رايكم حتى نتوما. اشوفوا هاو نابولي 800 غرام، ما لحقتش كيلو، شحال لقيتها؟ 34. فانا جاتني بلي des bons plans، وراهي بوده غير صغيره. شوفوا، الا استعملتها استعملتها، لا ما استعملتهاش نخليها مغلوقه ونحطها في كرتونة رمضان، لانه كما تعرفوا اي بيت فيها دراري صغار يحبوا البيتزا، يحبوا les tacos، ما نحبش نبخل على وليداتي. كما تعرفوا حبيباتي، ما نخلوش وليداتنا يتشهوا في موايد الناس وفي صوالح الناس، هكا نفرحوا وليداتنا، على بالكم بلي نتاجروا عليهم و même temps مع الشتيوه وكامل الحاجة اللي يتشهاوها ونعرفوهم ياكلوها نديروها لهم باش نشبعوهم هكذا. كنت تعرفوا مع القراية مع نشبعوا وليداتنا، نشبعوهم بالحاجة اللي هما يتمناوها اكيد. هذا ال papier feuilleté كنت شريتو درتو خليتو، قلت نخليه ان شاء الله رمضان. وكذلك دوك نوريكم واش زدت ثاني في قفة رمضان. دوك كذلك ن partager معكم القضيان اللي قضيتو لشهر ديسمبر ان شاء الله. كان كامل هذا قضياني طاح لي بمليون، 1,007,000، قولي مليون، مع اللي راني شريت مليون كبير تاع صابون سائل، يسمى هذاك طاح لي ب100,000، 99,500. هذه القهوة كنت شريتها 23,000، والغرس هذا كنت شريتو 15,000، بزاف شباب وطري هايل ما شاء الله. قولوا لي شكون اللي جربت هذا الغرس؟ شفتهم في ال supérette طايحين عليه هكا، يعجبهم النساء يقعدوا يتوشيو فيه يصيبوه طري، وراه في supérette اخرين راه غالي، راه كاين الحق حتى 20، 25. كنت شريت هذوما الاطراف تاع الطابله هكذا promotion 4 ب20,000، حليتها لكم باش تشوفوها شحال كبير مليحه، ماهيش كبيرة كبيرة كيما هذيك اللي نشروها غير بالوحده. هذه قسمه تقصوها en deux، تستعملوها مرتين. الله يبارك، انا عجبتني هذه ال promotion اللي داروها في les torchons. ودوك نوريكم هذوما الاستعمال، كما نقولوا نستعملهم غير نهارات الماجين باش ندير لهم les tacos للدراري، pain de mie، شريت لهم كذلك ال citron وشريت الحليب كونديا، pain de mie ندير لهم فيه مرات المعجون، مرات نحط لهم ندير لهم فيه الشوكولا، انا وشي الموجود في الدار ندير لوليداتي، يحبوه يموتوا عليه ويجي زين بنين ما شاء الله، ال goût تاعو هايل. les tartelettes مرات كي يتشهاو لي البيتزا نحب نديرها لهم غير في المقله تاع 5 5، لهم فوقها البيض، كاش thon يكون كاين، شوية فرماج وقلب، تخرج لهم بزاف شابه. المهم كنت شريت شوية عدس و les épices، كنت شريت غير اللي محتاجتهم في هذه الفتره، شوية فلفل عكري خلاص لي حق 10,000، اللي نستعملو بزاف بزاف في الاكلات تاوعي هو les épices تاع الدجاج، نديرو في كلش حاجة الدجاج دائما نديرو فيها، و les soupes ثاني شحال تجي بنينه كي ندير فيها les épices تاع الدجاج، و même المعقوده تاع البصل، كاش نهار نشاركها معاكم، تجي بزاف هايلة تاع البصل الطويل. دوكا ندوزو للمنظفات. كنت شريت البتراء اللي ما نستغناش ابدا عليه، هذا المنظف خياتي اللي مازلتو ما اكتشفتوش نقول لكم راكم تراطيو بالبزاف. شوفوا تخدموا به plan de travail تاعكم، ال potager تخدموا، نخدم به حتى ال cuisinière، parce que ال cuisinière يقول لك ماشي مليحة ليها les produits chimiques هذوك اللي détachants، هذوك dégraissants اللي ينحيو الدهون، parce que شتو كي ديروهم لها يعاودوا يدخلوها لداخل في الكوان تاعها ويبوشيوها، même القفالي. اما نستعمل غير هذايا البتراء، راني وريت لكم كنت استعملت الاصفر، استعملت الاخضر، هذه خليت هذا. une boîte هكا خليتها spécialement الرمضان باش كي نسيق حاشاكم في الليل كوزينتي، نمسح potager، نمسح cuisinière، la table، نجوز كامل عليها، وكي نروح نرقد نخلي ريحه النقا، الله يبارك ما شاء الله، في الكوزينة تطلق ريحه تقعد تنفنف لسوايع مورا ما تسيقي ومورا ما تنقي الحالة. وهذا خياتي غير يقولوا لي انا هذا ال polish كنت نحوس عليه ça fait longtemps، تاع بكري بكري كنت صغيره، كنا نمسحو غير به حنايا في دارنا. هذه مرة كي صبتو، imaginez، 14 9 شميتو ريحتو ماهيش قاطعه، fort خير من هذوك. انا للامانة ما كانش يعجبوني كامل هذوك اللي نمسحو بهم اللوح اللي، و même السعر تاعهم يجوني غاليين، كاين 36، كاين 26، بصح هذا كي صبتو 14 9 ما نكذبش عليكم ما عجبني، حسيتو des bons plans و en même temps polish تاع بكري ويخلينا الحالة تبرق، الله يبارك. وهذا ثاني كلي ما نستغناش عليه، معطر الاقمشة، نديرو في فراشي بعد ما نفرش، نديرو في السجادات، الزرابي تاع ال couloir تاع البيت، نديرو حتى في les stores، يخلي لك واحد الريحة للسوايع، وهي الريحة الله يبارك في الدار ما شاء الله. هذا هو لايف اللي نستعملو دائما، نستعمل انا هذا لايف ونستعمل معاه نوع واحد اخر باش يشد لي هذا ال flacon الكبيره. انا تخرج عليا ال flacon كبيرة نشريها ب99,000، يسمى نقولوا 100,000، نربح فيها قيس وحده لايف تاع 3 لترات. وين تلقاو هذا؟ غير مع لايف راكي تربحي وحده gratuite. انا هكا على حساب تخمامي، parce que وحده تاع 3 لترات راهي ب45,000 وهذيك فيها 10 لترات، عدوها نتوما تصيبوا روحكم بلي رابحين 3 لترات فيها. وهذا المعطر الملابس الازرق ننصحكم به يا خياتي، فيه واحد الريحه، ريحة النقا، ريحة ال propreté، ما شاء الله، روعة روعة. كنت لقيتو 20,000، كانوا داروا عليه promotion parce que كان 25، انا ما نشري 25، للامانة خياتي شريتو 20,000. ريحتو شابه، جربوا لي هذا الازرق يا سيدي، روحوا روحوا برك لل supérette وشموا هذا مكان يا المشحاحات. ديروه في التشليله، même ممكن تغسلي بيدك ديريه مع الرغوه ولا تقدري ديريه مع التشليله، تقعد في الحوايج ريحه ما شاء الله. سيدو، كل ما نروح لل supérette لازم نشري صابون سيدو. وهذوما اومو بينغو، انا ما نشري دائما طرف هكا، pardon، هكا بينغو ونشري معاه اومو نكون ما نعرفوش ولا يكون رخيص ونخلطهم. هذه المرات تخصبت، رفدت غير بينغو باش نزيد نرفد واحد اخر، قلت دوك نرفد من بعد تخصبت. انا دائما نحب نخلط، نقول باش يكفيني. شريت صابون سائل، انا مالفه نشري ثاني بالريتلا، mais القرعة تاعو خلاص لي، سما انا شريتو غير على جال القرعة ومن بعد دوك نقعد نعمر فيه بالريتلا. واللي ثان ما نستغناش عليه هذا المركز تاع المعطر، معطر الملابس. راني شوفوا نديرو في الحوايج ما نفتحوش، هي اللي تحب تفتحو تقدروا ديروه مع الماء. هذا يندير هذا راه مركز، دوك من اللور راهم كاتبين في شحال من ريتله ديريه تاع ما، بصح اللي تحبوا ديروه حتى معطر للبيت، معطر الافرشه، تعمري لي وحده كيما هذيك كي تخلص لك تعمريها بالماء وديري فيها قيس bouchon ولا منها بالكم، واحد الريحة تقعد في الدار ما شاء الله. انا هكذاك ما نفتحهاش، نديرهم بين الفراش، بين حوايجي، حوايج الدراري، تقعد واحد الريحة ما شاء الله في الحويجات. هذه هي، هذه كرتونة رمضان تاعي. قولوا لي واش رايكم فيها، قولوا لي نتوما وين راكم واصلين يا الشاطرات يا الفحلات. على بالي كاين بزاف راهم كملوها. وبالمناسبة انا راني دايرة ميزانية خصيصا للفرامج، هكا حبيت نشري فرماج وليد تاع البيدون، حبيت نشري هكا شوية هكا انواع شوي شوي gruyère، عفسه هكا تاع راكم تعرفوا الفرامج يبنوا في رمضان. اني دايرت لهم ميزانية spéciale، كي يقرب رمضان تقعد له 8 ايام، 10 ايام ولا اقل، انا وقت ما خرجت ونخرج نشري الفرامج هكذا ولا شيطت منهم راح نشري اكيد ال thon، هذوما العفايس. المهم حبيباتي، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، كونوا ديتوا منه افكار بزاف ولا كتبتوا في القائمة تاعكم. كتبوا قائمه، من الاحسن تكتبوا قائمة هكذا باش ما تنساوش، وان شاء الله ما تكونوش نسيتوا بنت بلادكم، تكونوا نسيتوا، ما تكونوش نسيتوا خوتكم. دعموني حبيباتي، فرحوني، ربي يفرحكم بال j'aime والاشتراك. اشتركوا عندي حبيباتي، او جايكم كل ما هو جديد. خليكم مع السلامة الى فيديو لاحق.